محبين الكريم كراميل والكاكاو، اليوم راح نعمل المشروبين بحوالي 10 دقائق. يلا أنا وياكم نعمل أحلى وأرتب مشروبين مثل أحلى coffee shop. طيب راح نحتاج كوبين من الحليب، نحطهم بطنجرة على النار، ومن ثم راح نحتاج ظرف كريم كراميل. هذا الظرف بينباع بأي دكان، بأي سوبر ماركت، مشهور جدا خاصة بمصر. راح ناخد ملعقة طعام أو نصف الظرف فقط لا غير، أكتر من هيك راح يمسك معنا الحليب جدا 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 ويصير مثل المهلبية، مش من مصلحتنا. معناته ملعقة طعام فقط. طبعا شغلنا النار، راح نبتدي نحرك لحد ما يفور الحليب. لما يفور الحليب هيك بنكون خلصنا نصف الوصفة تقريبا. نحرك شوي، راح نجيب كوب أو كاسة ونحط فيها كريم كراميل جاهز. هذا الكريم كراميل بيكون مع الظرف اللي اشتريناه، وعلى فكرة سعره رخيص جدا جدا جدا. بعد ما حطينا الكراميل راح ننزل بالحليب مثل ما انتم شايفين، لكن ما خلصنا، في جزء ثاني من الوصفة. على نفس الطنجرة ونفس الحليبات راح نحط ملعقة طعام من الكاكاو. يعني أنا حطيت ملعقتين، عندي كاكاو محلى خفيف شوي، فلو كاكاو خام بنحط ملعقتين وبنحرك. بعدين بنجيب الكوب وبنسكب. هيك صار عنا كريم كراميل وكريم كراميل بالشوكولا، مشروب راقي جدا وطيب جدا، بتمنى تجربوه وغير مكلف بالمرة. بتمنى تشوفوا المقادير تحت الوصفة، ولو عجبتكم الوصفة تشاركوها مع الأصدقاء والأحبة، ولا تنسوا تعملوا لنا follow. صحتين وألف عافية يا رب.